يقول اريد عطر يبقى شهر بالجسم. تريده شهر بالجسم؟ لعد ايش قد خايس. قول ما اريد اسبح وفضها. وهذا الورا يقول محتاج 15 مليون اريد اتزوج. ما بيها شيء، شاب ومن حقك، راح اعطيك 15 مليون بس نسوي اتفاق، شي تخلف الي. وهذا التعليق يقول من تسمون جهالكم على اسماء الانبياء اعطوهم تربية انبياء. البارحة يوسف تفل علي. يوسف تفل عليك؟ ذبه بالبير. جا هسه شو اسوي لك؟ ما تقول لي يعني امسحها بوجهنا. هذا تعليق مال واحد فقر، يقول من تصير عندي فلوس ما اشتهي لا اتغدى ولا اتعشى بالبيت. زين تعال، ومن ما عندك فلوس هاي التمرايه اللي بباب الثلاجه تشوفها نستله number 1. هو هذا الفقر جا شلون يصير؟ وبنهاية الحلقة اقول انا الباقة ونعاله وظال يتحسر، انا الما كنت لبسه خاف يتدمر.